السلام عليكم ورحمة الله. معنا في محلات أثاث ثقة، أثاث ثقة كما عاودتكم خاوتنا وحبابنا المتابعين الأوفياء لل page تاعنا تاع أثاث ثقة ولا لليوتيوب محلات أثاث ثقة، toujours تلقاو في عندنا sur فيسبوك ولا sur اسمه يوتيوب، تلقاو عندنا غير جديد وتحوسوا عندنا غير جديد. تفضلوا نوري لكم اليوم جبنا لكم table 8 chaises، حاجة كما يقول لك جديدة، nouveau modèle، ها خدموها في l'ovale، le hêtre هذا le hêtre massif. عندنا les clients تاعنا toujours يقولوا لنا وين راهم les tables تاع 8 chaises، اليوم باش حضروا وحنا غير جديد. شوفوا معنا هنايا كيفاش خدموا الكرسي تاعو، خدموه كيما يقول لك خدموه في تفنان الله يبارك. هاي la finition تاعو حاجة solide بال garantie. هذا ثقة toujours تخمم على المتابع الوفي تاعها. خاوتنا وحبابنا toujours معانا في الصفحة يقولوا لنا علاش ماكوش ترجعون على les messages، ماكوش ترجعون على les commentaires. الله غالب، عندنا بزاف خاوتنا، عندنا بزاف حبابنا، كيما حنا نخموا عليكم نتوما تخموا علينا، نقراو وندير لكم كيما يقول لك بين قوسين بعين الاعتبار باش نحوسوا عليكم وتحوسوا علينا. حنا اتصلوا بينا، كثرونا من الجام وتلقاو عندنا غير جديد. toujours في الطابله هذه خدموها حاجة كبيرة، حاجة تاع عائلة، وانتم راكم وليتوا عائلة معنا هنا في هذا الثقة. تفضل نزيد نوري لك، عندنا même les tables تاع 4 chaises و 6 chaises، دوك نزيدو نوريهم لك. عندنا هذه في ال six chaises، في ال huit chaises ثاني، هذه ثاني جبناها اليوم nouveau modèle، هذه carré. هاي la finition تاع الكرسي تاعها كيف خدموه، le hêtre massif toujours، السعر تاعها في المتناول تاع الغاشي كاع يتيك، حاجة في الثقيل الله يبارك. كي نقول لك هنا في الثقيل اللي يجي يرفد، ما يشريش حتى يرفد السلعة. هذا الثقة toujours يقولوا لي وراك راك غايب، انا كي تلاقى مع les clients تاعنا راني هنايا، كنا خلي كل واحد والدور تاعو، كل واحد وكما يقول لك كل واحد كيفاش يدير l'ambiance. حنا l'ambiance نديروه بكم انتوما اللي تحوسوا علينا واتصلوا بنا، بارك الله فيكم، حنا رانا معاكم toujours. طاوتنا والسعر تاع هذه الطابله ولا الطابله ال ovale هذيك راح تلقاوها toujours في اسفل الشاشة، اتصلوا بينا، abonnez معانا. دوك شوية نزيدو نورو لكم les tables تاع 4 chaises تاع ديق les salons. هاوليك طابله تاع 4 chaises، هذه طابله تاع 4 chaises هاوليك خدموها fini في ال gris، داروا لها هذا في ال anti-tache في ال gris، حاجة glacée خشينه، هي في le hêtre massif 4 chaises تاع ديق. السعر تاعها toujours تلقاوها تحت في toujours في اسفل الشاشة. نزيد نوريكم تاع ال six chaises. ال six chaises عندنا deux modèles. ال six chaises عندنا هديه، تحبوها بالزجاجه ولا بلا زجاجة؟ بالزجاجه عندك différence شوية زيادة، بلا زجاجة تلقاو toujours السعر تاعها اسفل الشاشة. هاو كيف خدموا لنا la finition، حاجة toujours في الثقيل، le hêtre massif. هاي la finition، انا toujours نحب نوري les clients تاعنا والمتابع الوفي تاعنا تاع الصفحة وخاوتنا وحبابنا، toujours يقولوا لي يعطيك الصحة كي راك تفاهمنا مليح. عندنا في l'ovale 4 chaises، هذه في ال rond، هذه في ال rond 4 chaises، كرسي تاعها داير le même style مع l'ovale تاع 8 chaises، كرسي واحد le même style، السومه في المتناول، اللي عنده صالون صغير يفرح معانا. وعندنا هذه في 6 chaises style égyptien، هذه fabrication toujours من محلات اثاث الثقة. اثاث الثقة معودتكم تخدم جديد وتنوع لكم في جديد. toujours هاو الكرسي كيفاش، le hêtre massif حاجة ثقيلة الله يبارك ما شاء الله. و abonnez معانا، زيدوا اتصلوا بحبابكم ب la famille، حنا اللي ما شراش عندنا ماذا بينا حضوركم هو باش تتنزهوا عندنا، روحوا حضروا عندنا، حوسوا عندنا. واش راح نقول لكم، كل يوم راه كاين جديد، مازال كاين جديد، واتصلوا بينا. كما عاودناكم خاطرنا راكم في الطابق العلوي تاع محلات اثاث الثقة. هذيك هذه ثانية table hêtre six chaises noir بال blanc. les clients تاعنا toujours يقولوا لي لا مازالت عندك الا كاينه، كانت خلاص تعاود وزنا جبنا منها. نزيد نوري لكم un autre table، حاجة هاي نزيد نوريك الكراسة تاعها باش نفهم client، حاجة في الخشين والثقيل، ثقيلة ثقيلة الله يبارك. نزيد نوريكم طابله تاع six chaises، هذه 4 chaises كيما اللي راه عندي تحتها في ال rond، سوما في المتناول. toujours في الصفحة تلقاو كلش في الصفحة. عند حاجة اللي ما تقدروش عليها استفسروا. اتصلوا بينا، y a pas de problème، سلعه توصل عندك للدار وخلص دارك، اي مشكل هذا ثقة toujours راهي هنا، باش تتحمل المسؤولية مع كاع العمال ومع كاع الخدامة اللي يخدموا هنا باش يوصلوكم حاجة لاباس. زيد تفضل معايا، عندنا هذه في ال séchage nouveau، هذه demandاو، هذه toujours تجيب لا زجاج، خدموها هنا capitonné style هنايا semi cuir، وهذا ثقة toujours. تستنى من عندكم الاتصالات، تستنى من عندكم l'abonné، تستنى من عندكم انتقادات باش نكونوا حنا في المستوى. واش راح نقول لكم؟ toujours اتصلوا بينا، دوروا معنا، حوسوا معنا، قلبوا معنا في la page، اي حاجة، اي مشكل، اي اشكال اتصلوا بينا. نوريكم شوية في الشنابر، حبينا ندخلوا شوية نتعمقوا شوية. عندنا chambre trône هذه، chambre trône هذه رانا دايرينها remise ب 16 ونص، درنا فيها pack complet بعد ما كانت 17,800 فيها sommier وال pouf، دوكا ولات فيها matelas détente premier choix، sommier coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايدو مسند. la garde-robe راهي معروفة، المتابعين الاوفياء واللي ما يعرفش يتصل نزيدو نعرفوه ويتعرف معنا ويزيد يجي يتنزع عندنا. تفضل معنا نزيد نوري لك، هذه مخدومة بال bois rouge، la finition الله يبارك ما شاء الله خدمناها. هاي la finition تاعها، عندك اربعة هنايا قاعدة تاعها كاع باللوح، فيها اربعة étagèreات. عندك tiroir secret glissant bien fini، وعندك هنايا مخدومة كاع عيتك بالزجاج، خدمناها بالزجاج، خدموها هنايا ثاني كيما يقول لك درنا لها design. دوك نطفي لكم الضوء تشوفوها في الظلمة، شابه في النهار وشابه في الليل. خدمنا lit تاعها capitonné anti-tache 160 على 190. هاي لك هنايا خدمناها بقاعدة زجاجيه، la finition فيها deux côtés، deux façades فيها هنايا، même façade هنايا تشعل هنا كاع بال LED كيما la garde-robe تاعها بال bleu. وعندك هنايا la coiffeuse، هذه كيما نقولوا حنايا دوره خفيفة على محلات الثقة، toujours كاين جديد، toujours كاين جديد. ها la coiffeuse تاعها داروا لها les trois côtés، les trois côtés. دوك نطفي لكم الضوء تشوفوا السلعة كيفاش دايرة. هذا الثقة toujours تحب تدور معاكم، تحوس معاكم، تحب تعطيكم الموديل الجديد، تحب تعطيكم مازال كاين جديد. بقاو abonnés معنا، بقاو متصلين بينا، راح يكون جديد في هذا اليومين 3 ايام راح تسمعوا قنبلة الصيف هذايا. رانا جبنا لكم السلعة تاع الهيه من البحر للهيه. تفضل معايا، هذه هي الفانوس، نبدا لكم بالظلمه ونخرج للنهار ان شاء الله. toujours la garde-robe تاعها 240، فيها كيما trône le même style. دوك نشعل لكم الاناره. راهي toujours هذه très demandée، درنا لها 15 ونص، فيها sommier coffré، فيها matelas، فيها بوف، فيها porte-manteau، حاجة الله يبارك ما شاء الله تاع l'importation، فيها زوج مخايد ومسد. انا عندي تزوج دير العرس ديالك، ما تبقاوش تbricoler خاصني هذه وخاصني هذه وروح نسلف ولا نجيب ولا، انا عندي تفرح من نهارك دير العرس. هذا الثقة toujours دارت لك capitonnage bombé، شو la finition تاعها كاع bombé، design في الشباب. هاي la finition، هاي la finition anti-tache كاعيتك، anti-tache. toujours زورونا عند معنا في اثاث ثقة. اثاث ثقة كيما عودتكم نزيدو ندخلو الازميرادا اللي دارت اليوم ال succès، les clients تاعنا استحسنوها والله يبارك، راهي في مبيعات الله يبارك ما شاء الله عليها. حنا رانا toujours درنا لكم بسومه معقولة ب 15%، matelas détente premier choix، sommier coffré، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسمن. نولي la garde-robe تاعها، فيها la garde-robe تاعها 240 toujours في المتناول. هاي la finition، la finition كاع بال bois، داروا لها الزاج تاعها بال design هنايا كاع ديك بلا ciseaux هنايا الزاج ديالها، وداروا لها هنايا في ال lit تاعها capitonné بال anti-tache تاع كاع بال LED. ها هو ال coffre، un petit coffre، هذه لازم لك chambre au moins les clients تاعنا باش ما يغلطوش، ومنايا au moins ال chambre تكون 3.5 على 4 باش تجي هذا ال coffre، parce que كاين بزاف اللي يسقسونا من رانا فاهمين باللي 3.5 على 4، الا كان 3.5 على 3.5 لازم نحيو ال coffre هذا وندير لكم simple. عندها la coiffeuse تاعها خدموها بال glissante، Simple ثاني، bien décorée. شوف كيف داير ال design تاعها كاع، عيتك داروا لها تفنان، الله يبارك ما شاء الله. هذه هي. عندك هنا petit هنايا secret، coffre secret. تفضل معايا نزيد نوريكم ال chambre gold. Gold هذه هي اللي راهي toujours les clients تاعنا ثاني، الله يبارك ما شاء الله، راهي تمشي ما شاء الله. Les clients تاعنا رانا toujours هنايا درنا لها ب 13%. شو la finition تاعها، خدمنا نبدا لكم ب la coiffeuse. هاي la finition la coiffeuse، داروا لها glissière toujours لهنايا، داروا لها هنايا باب glissière. ستفوا الروايح تاعكم، هذا دار لكم ديكور باش تستفوا الروايح تاعكم بالله. هنايا عندك اللي تاعها capitonné، خدموا هذه الخطرة بال simili-cuir. داروا لها هنايا في les tables de nuit تاعها داروا لها زجاجة شعل بلاد، bien décorée، الشابة في النهار والشابة في الليل. ال chambre هذه عاود semi coffré باش نوري les clients تاعنا. ال semi coffré تاعنا، semi coffré تاعنا حاجة الله يبارك ما شاء الله، كاع بال bois، كاش ال vide كاع بال bois. وكثر خير الناس تيزي وزو وناس بلاد القبائل اللي اتصلوا بينا وحوسوا علينا واللي قضاو علينا. انا نعطيكم dédicace toujours ليكم ناس الشرق وناس الغرب اللي معانا toujours تاع ال centre هنايا. مرحبا بكم عندنا في اثاث الثقة، صحاب القليعه راهم معانا هنايا. هنا في القليعه ولاية تيبازا toujours حنا نرحبوا ب 48 ولاية toujours عندنا، مرحبا بهم toujours. واش راح نقول لكم، نوريكم من ال chambre هذه اللي دخلت البارح ودرنا عليها buzz البارح، راه عندنا شحال من مشاهد عليها. Toujours هذيك toujours خلينا لكم toujours كيفاش راهي تاع التصوير. هذا هو التصوير تاعنا تاع المحل. وكثر خير الرجال الخفاء اللي راهم يتعاملوا معنا واللي راهم يصوروا فينا ويتعبوا معنا في المونتاج. هذه هي présidentielle، la chambre في ال hêtre، la finition الله يبارك ما شاء الله. داروا لها 4 طاجيرات من هنايا، مخدومة كاع لداخل في الخشين. دراهمك في جيبك، هذه افرح، هذه 20 سنة ما تحكش راسك معاها باذن الله تعالى. خدمنا لك ال chambre تعكس دراهمك وما تعياش بدراهمك. هذه في l'origine تشريها بسومه غالية بزاف، حنا خدمناها حنايا، هذه حنا اللي نخدموها. زيد نولي لهنايا الله اسمو فيها 2 متر، هنايا فيها 2 متر 60 complet lit ب les tables de nuit تاعها. كاين اللي يشوف ال lit تاعها كبير، هي فيها 2 متر 60، حاب يقول السور تاع 3 متر 200% تجي عندك. انا على بالي كي نعطيكم الحساب نعطيكم اللي تاعها فيه متر و60 على متر و90. نولي la coiffeuse تاعها، la coiffeuse تاعها درنا له coffret intégré رايه turque toujours. هذه زيارة خفيفة ان شاء الله ما نكونوش ثقال عليكم في هذا الثقة. هذا الثقة كيما عودتكم اتصلوا بينا عبر الشاشة لتحت، تلقاو numéro التليفون، تلقاو numéro اسمو تاع الفيسبوك تاعنا ولا تاع اليوتيوب. هذا الثقة toujours تحوس عليكم، اتصل بكم، اتصلوا بينا. اي مشكل نعاودوها ونقولوها، تشري سلعتك بثقة، اي مشكل دراهمك في جيبك، اي مشكل حنا نتحملوا مسؤولية. حنا رانا هنا باش نخدموا العائلة الكبيرة تاعنا، دوك ماهيش عائلة صغيرة. تشاو تشاو، سلام.